عليكم. اليوم عندنا اكزرسيس ديال ان موتور 50 تريفازي. في لا plaque signalétique, j'ai dit qu'un moteur triphasé tétrapolaire à cage Curie possède les caractéristiques suivantes. 230 400 volts, 50 Hz. La résistance d'un enroulement statorique mesuré à chaud est de 0,70 ohms. Ce moteur est alimenté par un réseau de 400 volts entre phases. Déterminer le couple de moteur et la vitesse de synchronisme à vide. Le moteur tourne à une vitesse proche à la vitesse de synchronisme et absorbe un courant de 5,35 ampères et une puissance, c'est la puissance absorbée à vide, 845 watts. Déterminer les pertes géostatoriques à vide, les pertes ferrostatoriques, sachant que les pertes mécaniques égales 500 watts. À la charge nominale, يعني d'abord nous on charge. Le courant statorique est de 16,5 ampères. Le facteur de puissance est de 0,83 sans unité le facteur de puissance. Et la vitesse de rotation 1400 tours par minute. Calculer les pertes géostatoriques en charge, la puissance absorbée, la puissance transmise en rotor, le glissement, les pertes joules au rotor en charge, la puissance utile, le moment de couple utile et le rendement. ماشي حاجة تقول تمرين جينيرال لي بويسونس العلاقات اللي عندك. كنبداو ان منين كيعطيك في لابلاك سيناليتيك تيقول لك ان مثلا عنده 230 فولت على 400. اش كتعني؟ هذيك طونسيون كومبوزي tension simple. Tension simple, il y a la tension entre phase et neutre. Tension composée, c'est la tension entre deux phases. شنو كتعني عاوتاني هاد لا tension simple؟ La tension simple هي la tension اللي كتقدر تسيبورتيها اون بوبين ديال الموتور ستاتور ديال الستاتور. هنا ملي كنقول تريونغل يعني ان جايه فاز دخلت ليها البانت ديال المثلث والفاز الثانيه دخلت البانت الثاني، يعني ان اونغولمون واحد ولا تيسيبورتي لا طونسيون ديال السيكتور كامله. بينما انا هنا عندي السيكتور فيه 400 قالوا لي اليمونتي باغ ان ريزون دو 400 فولت، يعني انايا البوبين ديالي ما غتسيبورتيش ليا 400 فولت. دونك غادي ندير كوبلاج ايطوال. علاش؟ ملي كندير كوبلاج ايطوال كنعرض جوج ديال لي بوبين، ها هي وحده الفوق وحده هنا، للأونترفاز، يعني لا ريزيستونس كبرت ليا. دونك لو كوبلاج دو موتور اي اون ايطوال. كنعرفو العلاقه ديال لا فيتيس سانكرونيزم هي لا فريكونس سور لو نومبر دو بول. هما شنو قالك تيترابولار، يعني بير دو بول تساوي 4. الوغ بي كتساوي 2 ان اس ايكال 60 فوا 50 فوا 60. 60 ديالاش اننا كنحولو من السكوند للمينيت على جوج كتعطينا 1500. دونك ان اس ايكال 1500 تور بار مينيت. ثانيا شنو قالك؟ قالك عطيني لي بير جول ستاتوريك افيد. حنا كنعرفو حيت انت فين كتحتاج الكوبلاج، كتحتاج الكوبلاج في لي بير جول ستاتوريك، هي الحاجه الوحيده فين كتحتاجها، وكاع لي بويسونس ولا لي بير كيعتمدوا على لي بير جول ستاتوريك. دونك حيت عندي كوبلاج ايطوال بي جي اس كتساوي 3 فوا ار اي كاري. دونك افيد عندي اي كتساوي 5.35. هادي بويسونس ابسوربي غنحتاجها من بعد. المهم انا محتاج اي لا ريزيستونس ديال لي بوبين راك تبقى هي وديك 3 حيت عندي ايطوال. دونك بي جي اس كتساوي 3 في 0.7 ريزيستونس ديال لونغولمون في لو كورون ابسوربي افيد. بي جي اس كتساوي 60. موراها قالك ديتيرميني لي بيرت فير ستاتوريك. بصفه عامه بيرت فير ستاتوريك كتساوي بويسونس ابسوربي موان perte joule statorique moins perte joule rotorique moins les pertes mécaniques moins P utile. A vide, P utile égale 0. Ou PGR négligeable presque 0. حيت الجليسمون تيكون 0 تقريبا.
الوغ تيبقى ليا بيرت فير ستاتوريك كتساوي نورمالمون مبينين كتساوي بي ا موان بي جي اس موان بيرت ميكانيك اللي هي بويسونس ابسوربي اللي عطاوني 845 ناقص 60 اللي كالكوليت هنايا ناقص 500 حيت قالوا لي هنايا لي بيرت ميكانيك ايكال 500 واط. موراها اون شارج نومينال دابا قالك ديتيرميني لي بيرت جول ستاتوريك. علاش هنايا عطاوني بيرت جول ستاتوريك وانا بيرت جول ستاتوريك شنو بغيت تبدل؟ حيت افي الكورون ابسوربي كيساوي 5.1 اون شارج ضروري الكورون غيكبر لابيل الكورون كتطلع كيعطيني 3 0.7 اللي هي الريزيستونس ما تبدلش فو لو كورون 16.5 او كاري. بيرت جول ستاتوريك اون شارج هي 572 واط. بي ابسوربي بي ابسوربي كما كنعرفو في التريفازية لا غاسين دو 3 فوا اي فوا اي فوا كوس في فاكتور دو بويسونس. دونك حنا خدامين في سيكتور كيعطينا 400 واط 400 فولت وعندنا اون شارج لانتونسيتي دو كورون هي 16.5 فاكتور دو بويسونس عطاو لينا هو 0.83 دونك بويسونس ابسوربي هي 9488 واط. موراها قالك بغينا لا بويسونس ترانسمي او روتور بي تي ار. بي تي ار كتساوي لا بويسونس ابسوربي موان لي بيرت جول ستاتوريك موان حيت شنو هي بي تي ار هي لا بويسونس اللي غنعطينا الروتور. يعني قبل ما نروتو شنو كان عندي البويسونس اللي عطيت انايا من الريزو الموتور اللي هي بويسونس ابسوربي اللي مص مشات ليا بيرت جول ستاتوريك ومشى ليا لي بيرت فير. دونك هذاك اللي غيشيط ليا من بي ا بي تي ار اللي غنقص بي ا نقص منها لي بيرت اللي مشى كتعطيني بي تي ار ناقص بي ابسوربي ناقص بيرت جول ستاتوريك ناقص بيرت فير ستاتوريك كتعطيني 8631 واط. غليسمون العلاقه ديالو جي كتساوي ان اس ناقص ان على ان اس. هنايا روتاسيون نومينال فيتاس دو روتاسيون نومينال وهنايا دو سانكرونيزم 1500 ناقص 1400 على 1500 تعطيني غليسمون كنضربو في 100 هي باش كنديرو في 100 حيت هو غتعطيك 0.0 واحد الاعداد كتضرب في 100 هي 6.67%. علاش احتاجينا الغليسمون بي تي ار؟ حيت بيرت جول ستاتوريك تعطينا هي جي فور بي تي ار. دونك داكشي كيكون اونشين بيرت جول روتوريك هي الغليسمون فوالا بويسونس ترانسمي او روتور هي 6.67. هنايا واحد الخطا انني صمت على 100 في كالكيل ولكن ما درتش هنا خاص حيت هو ما كنخدموش في المية كنردو للقيمه الاصليه ديالو اللي هي 0 يعني هنا خاصنا واحد 10 وسط ناقص 2 درتها في كالكيل وما كتبتهاش. موراها قالك بغينا بي اوتيل صافي عندي لي بويسونس كاملين. بي اوتيل هي لا بويسونس ميكانيك دو موتور هي البويسونس اللي غيخرج ليا في العرض حيت هنا هاس الروتور وهنا لي بيرت ميكانيك و بيرت جول روتوريك. حنا كنخدمو هنايا في الروتور حيت من الروتور لاصق فيه الاربر هو اللي غيعطيني بي تي ار ناقص بيرت ميكانيك ناقص بيرت جول روتوريك. كيما كنشوفو داكشي اونشيني وحده كتبقى سيكل وحده. ملي كتلقى بي اوتيل تيطلبو منك الكوبل اوتيل. كوبل اوتيل هو بويسونس اوتيل على فريكونس دو روتاسيون او لا فيتاس اونغولار ماشي فريكونس دو روتاسيون فيتاس اونغولار والفيتاس اونغولار كتساوي دو بي ان على 60. عندنا ان هي 1400 تنعوضوها هنايا او كتعوض كلشي في علاقه وحده. هذه هي بي اوتيل فوا 60 حيت ملي كدير كسر على كسر كتقلب الكسر الثاني فوا دو بي في 1400 هي لا فيتاس نومينال كيعطيني الكوبل 51.57 نيوتن متر. الغوندمون هو بي اوتيل على بي ابسوربي غنعوضو لي بويسونس اللي عندي كيعطيني 0.79 كنضربو في 100 باش كيكون هويا اون بورسونتاج. وهكا تيكون اول تمرين ديال لي موتور اسانكرون ان شاء الله.